جولة في شوارع مراكش. شوفوا مصحة الجامع. نعم هادشي مراكش. هادي كلها طبا من المستشفى. داري واحد المصحة شحال حدا ديال السلام عليكم. الله يرحم والديك، نقدر نمشي للبوسطه؟ ها فين؟ هكا نمشي؟ الله يرحم هكا نمشي. اها مشيت. ها تلقى هكا الوسط، هادو ما داروش معاهم، هادو مع الوسط. لا سولت ما داك العساس. المهم نمشي نيشان حتى للراس. حتى واحد العساس شكون سولني على عساس نيشان. الله يرحم ليك الوالدين. هكا نيشان. الله يرحم الوالدين. الله يجازيك بالخير. خصني نخرج جهة البوسطة، أنا ما كنخرج كاع الطاكسي حداها. زيد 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 طلق طلق. الصاعين كلها بني كلها. هاد البلاصة أنا غير غادا ما عرفتش. المهم الشوارع مراكش وصافي، يعني راه الشوارع عدة شوارع. لا لا ندخل. فهمتو؟ أنا كان لا شفت الإسعافات هنايا كتدخل. لا ما عرفتش تدخل. ماتش ونشوف. الله يرحم الوالدين. الله يسلمك. هادشي. كان واحد البرود، دابا ولات الحراره. وين عرفت واحد هاد النهار شحال هادي ديال الموتى بزاف كاينه. الله يرزقنا حسن الخاتمه. oui شوف بزاف. جيت هادي عفوا، هذا داكشي باش كاين هنا بزاف، الشركة المغربية لنقل الاموات. داكشي باش هاد القنت كاينين بزاف. OK. عرفتوه والله على البرودة، كاينه الشمس مبردة القنات. الله عرفت هاد البليصه هادي غير ديال شي مانكا وخديه وينعس الواحد. الله شي حتى يكتب سكسو، غير سكسو خرجت لبرا. كي دابا حنا تنديرو نعرفو الريحة ديال المرقه السكسو ولا تنعرفها؟ انا تنعرفوهم سبحان الله، مميزة المرقه ديال السكسو مع دابا تطيب بالخضره. دابا شنو نقول لكم، انا راه غادا في هاد الشوارع ولكن ما عارفه شنو سميتهم، كباركم ما عارفاش يعني. قلت لكم المهم انا غير تنصور لكم الشوارع في مراكش، راه ما تنعرفش، ما عارفاش. بغيت غير نشوف هي افكارات صعب، ما كاينش. شادي هادي طويلة مع شنو هي، واش مول ولا عرفتو راه كبير حتى لهيه، ما عرف مول ولا شنو داكشي. هاد مراكش هادشي تيميز مراكش غير كتات الماطر. ويلي خص الهضرة، ويلي ويلي مسخوط خص الهضرة. شنو هذا؟ بوتيك ويلي ويلي خص الهضرة. فاش نوصل حدا شي قهوة تنقلحي ندخلو حوايج البرد. شدوا القدام، القدام عرفتوهم، هادو التكاشط القدامين شفتو؟ كنت حكيت لكم داك التكاشط اللي كان عندي قدام، كنت شفتهم من هنا. شتي داكشي ديال الأصالة والمصالة، شي قليل زوين والله. كان واحد الراجل جا عرفتو كاين شي تكاشط، ويه عرفتو راه مني كنت والله عقل كان عمري صغير، ماما اللي ربتنا الله يرحمها كانوا عندها بحالهم. والله الا عرفتي قدام داكشي، عرفتي دابا باش كتاخد هادوك تيجيو تياخدوهم الممثلين باش يديروا بهم الافلام، فهمتوا؟ تكاشط القدام والله تيمشيو هادو عرفتوا هادو منين تيجيبوهم هادو؟ انا نقول لكم الديكور ديالهم، هادو تيمشيو للجوطيات لما البالي تيمشيو لتما وصافي. وما عرفت السوق اسيدي ويلي، تيمشيو تيشروهم تما، تيشروهم رخاصين من عندهم، كاين اللي تيبيعهم 10 دراهم 20 درهم على حسب، وتيجيبوهم تيصبنوهم تيحددوهم. جا الديبانا شي خدم مسكين الطوموبيل سمعتو، وتيوليو يبيعوهم غاليين هذوك القدام ديال 60 عام 40 عام 20 عام تيجيو. هذا راه مكازا ديالهم كاملين غير ديال داكشي القديم. راه عندهم واحد البلاصة هنا في المدينة، شوف تبارك الله ما تعرف. ان شاء الله غير ندير شوية لاباس في صحتي. دابا نمشي نتصورهم لكم، نصور لكم المدينة، نصور لكم جامع الفنا، المدينة كاملة.